من الدار اللي وعدتكم فيها الحلقة الماضية ولقيت. سير يا اخوان، يا اخوان، سير سير، خربوا بياناتنا. okay، واللي مش فاهم طبعا كالعادة صوت خرب وانا بعمل مقدمة، فاللي صار انه انا عملت مقدمة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والسر تبع حماد انه اليوم تعلم كيف يقلب الكاميرا على وجهه، فبس هذا اللي صار للي مش فاهم يعني شو هو السر. اني هسه تعلمتها. هو انت تعرفوش لحد انه حماد هسه تعلم كيف يقلب الكاميرا. فالمهم خلينا نفوت بالفيديو. المهم يا اخوان، زي ما وعدتكم اني راح اعمل دار، بس يا اخوان الدار بتخزي، لانه اذا طلعت بتخزي سامحونا، لانه انا وهذا الشاب مناو بناء بيوت. الدار راح تكون بتجنن خرافية، صح يا حمادة؟ لا. فالدار بتكون يا اخوان خشب ثم الخشب ثم الخشب، فلازم نجمع أدوات خشبية، وعندنا هون مزرعة أشجار جميلة جدا والله جميل. فيا اخوان، يا اخوان والله شكرا يا اخوان على المقطع الماضي، وصلنا 1 like، والله شكرا، ابداع. ما توقعتش نوصل 21 like، توقعت نوصل لايكين والتعليق واحد بيقول لي انت مش منيح، فشكرا على 21 like. كل اشي خشب بتلاقيه خذ. عمر، خشب بتلاقيها خذ. دقيت احذر كم من شجرة عندنا. كثير. قناة حمادة بالوصف، خلاص اعمل قناة هاي المرة. صح عملت قناة؟ ها؟ انت عملت قناة صح؟ لا بس بنزلش عليها. ايش؟ بنزلش عليها. يعني عادي، بيشتركوا. راح ننزل، راح ننزل يا اخوان. مثلا عمر بنزل على قناته وانا بنزل على قناتي، بس يعني بال mode هذا برضه. فاللي بده يحضر الاجزاء، اللي بده يحضر كل الاجزاء يروح على قناة عمر، بعدين ينزل على قناتي. تعال اكم معك خشب؟ يعني ما معيش، شوف بالصناديق. بس معكش ولا خشبة؟ معي 3 بس. شو ابن الدار زم. انا وعدتهم دار بالجنة. okay يا اخي طلع لنا وال diamond ما طلع لنا، مش ايش. والله المرة طلع لنا وال diamond ما طلع لنا. تعال تعال، ها خشب، خلينا اروح اكسر خشب. مش من اي شجرة، وفي هون خشب تكسر من هون. من وين نكسر؟ لا بدنا نكسر من الشجر، من الشجر يعني وين؟ انت حر يا اخوان. بس متذكرين الفيديو الماضي لما قلت لكم عن هاي البلوكة؟ ايه يمكن نستعملها، الحمد لله ما حدا فيكم كتب، يمكن نستعملها. فالمهم بنحط كتب. يا رب حمادة يوضح صوته. امين يا زلمة امين. المهم يا اخوان نقطة بنعمل هيك 1 2 3، 3 بلوكات، بنرفع 1 2، لا استنى، نكسر الزاوية كالعادة، ناخذها من هاي المرفوع، بتعمل هيك وهيك، لا هيك، okay كسر الزاوية طبعا. المهم يا اخوان بتكمل بشكل دائري الى ان تصل تقريبا 2 بلوكة. بعد طبعا لما تكسر الزاوية بتكون 2. انت قاعد تشرح لهم كيف بدك تعمل الدار. اللهم لا حسد. المهم تنزلها تحت، 1 2 3، 1 2، okay مع الثالثة. فوهيك يا اخوان بيكون تصميم الدار الاولي. هسا كيف بنسكره؟ بنسكره زي هيك، بنسكره يعني هيك 1 2. اتوقع دار مش هتطلع حلوة كثير، بس ان شاء الله، ان شاء الله بإذنك الله. المهم 1 2، بعدين نرفعها 1 2 هيك زي ما هو يا اخوان هناك، زي ما انتم عاملين هناك تعيدوا 1 2، نرجع نعملها برضو كمان هيك، استنى هيك حلو. وبضل لنا اخر اشي اللي هو لحظة، okay بضل لنا اخر اشي اللي هي بنزلها، استنى شوي، انا بدي اعمل الدار تلخبطت، ونزلها 3 لتحت هيك، 1 2 3، ونلزقهم ببعض. طبعا زي ما قلت لكم يا اخوان يمكن نحتاج هاي البلوكة، ف برضو اكتبوا تصاميم عشان في اماكن ما استخدمناهاش. فهيك يا اخوان، اذا شو ماني مش عارف اتحكم. فهيك يا اخوان بيكون تصميم الدار okay نحطه. Okay. هيك يا اخوان بيكون تصميم الدار الأولي جاهز. هذا الهيكل. حمادة فصل كالعادة. المهم يا اخوان فهون بده يكون فالباب بده، استنى كيف بدي اقول لك، الباب هيك، هاي وحدة باب، يعني باب واحد. استنى خلينا نروح اصنع باب، خلينا اورجيكم كيف. اتوقع بثلاث ابواب بالضبط. استنى، كل باب الواحد بيعطيني ثلاث. بدلت ممكن خشبتين، بدلت اجيب، بمزح اجيب. تحط الباب هون هيك، نسيتها. بتكسر هاي، تحط الباب هذا هون هيك، تم. هاي الباب هيك تدخل على الدار. وطبعا هذول الابواب المؤقتين طبعا بدك تشيلهم، طبعا بدك تشيلهم. إيه كسرنا الدنيا هون. طلع هاي، لا مش من ظهري. okay نحط هون باب، باب، باب يا عمر، باب مش بلوكة. عمر باب، عمر باب مش بلوكة. اسمع بدي حبتين iron معاك. الصندوق انا شفت حبتين iron دقيقة يمكن معاي. هاي المعاي طلعن مش بالصندوق. بدي بس حبتين. والله زتيت. رجعنا لي ليش برجعنا يا اخوان نزلنا. يعني والله اثنين بالضبط. nice. طبعا هذول عشان عملنا فيهم مقص، والمقص ليش؟ عشان ناخذ هذول. اتوقع لازم ناخذ عدد كبير، يا رب ما يقعوا تحت بالفوق. صح، احنا ناخذ من هذا اللي هو spruce leaf. نحط كل شي منوع، احنا sky block مش مطانيخ. إيه. فيا اخوان بنحط الخشب زي هيك، بنحط قصدي هذول زي هيك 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 حوالين الدار، بيطلع شكله رهيب. 52 حبة. لا حسيت خذ لي هذا، كسر لي فيه. شو؟ كسر لي فيه ورق هذا اللي يجي. ليش انت اعطيتني اياه؟ انت اعطيتني خشب. اعطيني الخشب خذ. اخوان والله العظيم انا عارف اليوم مش نايم من امبارح، مش عارف كيف اتحكم، بس عادي سلكولي. اعتبروه يا اخوان مقص وحمادة عمل لي شي هكر وحوله لخشب. مستحيل حد يعتبرها اذا انا اللي اخترعتها مش مقتنع فيها. شكل يا اخوان الديكور من فوق بالعكس، هون تحت مفتوح وهنا من تحت. فيا اخواني بنسوي نرفع واحد يا زلمة بكفي ضلك، نرفع واحد اثنين ثلاث. مات. تعال ها انت مت قبل شوي، كيف لحقت تعيش؟ وهيك هيك. okay يا اخوان، وهذا طبعا نرفع بلوكة مسكرة لفوق، يعني تقريبا بالعكس. نعطيها واحدة زي هيك. لا مش بالمنظار، بال axe. كسرها، جيب. وهيك يعني بتبنيها من فوق. فهمتوني صح؟ العكس، يعني هاي من تحت هون متسكرها، تكون من فوق مسكرة. هاي هيك، فبنعمل ويوي عشان تكون من فوق مفتوحة. طبعا هذا كله glass، وبنعيد نكرر بنلاقي رمل، مع اني ما اتوقع حرفيا ما. حمادة حط، ايوه انت فاهم ان هي قاعدة تحط ال leaves، حط ال leaves على ال fence، فوق ال fence. okay يا اخوان، هيك هيك بتطلعوا، وهيك بتطلعوا فيها لفوق. ف يا اخوان تطلعوا فيها بلوكة، بلوكتين، هاي ثلاث، خمس بلوكات لفوق. خطأ مطبعي. أم الباب، مش الشمعة، الباب. هيك زبط. nice. كيف طلع شكله يا اخوان؟ بالله عليكم ما هو حلو؟ بالله عليكم يا اخوان ما هو حلو؟ مش حلو يا رب. انا والله انه حلو. طبعا هون طبعا راح نحط فوانيس، فبنجيب دول 21. ونبلش نحط. حمادة. نعم. إيه شلون الفانوس ما نحطش فوق؟ استنى شوي، الفانوس بنحط فوق، بنحطش، لا كل ما خططت خربت. طيب عادي عادي بنخليه زي هيك، او بنحط فوقيه هذولاك يا اخوان اللي بنعمله بال cobblestone تبعون، هسه بورجيكم اياهم. كثير هذول يا اخوان بنحط فوقيه. اروح اكبه. لا تكبوش، حطه بصندوق يمكن نحتاجه. حمادة حمادة هاك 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 كمل زرع. اسمع انت اشتغل بالمزروعات، يعني كسر البقر. انا بدي ابني الدار، لما احتاج مساعدتك بقول لك. okay اخوان نطلع 5 بلوكات، يعني هاي 1 وهاي 2 وهاي 3، طبعا هاي بلوكة نفسها يعني بتعرف 3 4 5، 5 بلوكات لفوق. yep اتوقع انك خلصت. اتوقع اني خلصت. 1 2 3 4 5 6 7، 7 بلوكات مش 5 بلوكات. ف yep فهيك بنكون خلصنا بيتنا البشع جدا. طبعا يا اخوان خلف الكواليس كل الفراغات الموجودة بنعبيها glass والديكور الداخلي بإذنك الله في الحلقة القادمة. آسف بالحلقة الجاية، بس حسيت يا اخوان انه الفيديو راح يكون قصير كثير، فبالمناسبة بشوف. نعم يا اخوان انا قاعد افكر بشغلة بس مش عارف كيف بدي اعملها. شو هي؟ اعمل بيت تحت الارض، يعني احط مي وتنزل. مخزن قصدك، مخزن. هاك بس هذول اللي معي. ما استغرب باخذ الرمل خلاص شكرا. اتوقع ما بكفوا. يا اخوان طبخنا مسكر، طبخنا الرمل طلعوا stack 36 حبة. انا مش عارف كيف اجونا، انا شو الصوت هذا؟ انا مش عارف كيف اجونا بس yep. اي اصلا كنا بننزل فهيك. okay أحد نحسبها صح. خسرنا block. okay هيك يا اخوان شكل الدار الداخلي. يلا بظل ننسى احط glass، والله الدار كبيرة، اماكن ال glass كثير. ف okay يا اخوان طبعا تقدر تحكي هيك الطابق الاول. طيب يا اخوان استنى، الطابق الاول لهون، الطابق الثاني مع السقف بيكون، فحيكون اكبر شوي. فالطابق الاول راح يكون لهون، يعني رسمه مش حيفوت في الحيط تقريبا، yep مش حيخبط في الحيط. الطابق الثاني، الطابق طبعا هذا الطابق الثاني من قطعة ال glass مع السقف، السقف أحاول أطوله. عمر شو رأيك؟ إيش؟ شو رأيك بفكرة البيت؟ تحت الأرض بيتي. بدك تعمل بيت إلك؟ وأنت بيت إلك. لا يا زلمة هذا لنا الاثنين، هذاك أقول لك شو تعملوه. شو؟ للأشياء الزيادة أو زي ديكور. ماشي. بدناش نعمل دار. ليه؟ خلاص يا اخوان، اللي كنت ناوي اسويه بالسقف راح اسويه بهاي، اللي كنت ناوي اسويه راح اسويه بهذا. قاعد يبنيه كيف التطوير اللي قاعد اسويه حماد، اللي هي آلة التطوير. آلة التطوير الأشياء تبع التطوير، يعني نحط فيها كتب، نحط فيها كل لابس، صناديق نحط فيها كل اللابس تبعتنا. صح، انت بدك اياه مخزن؟ لا لا بدي اياه، اسمع حمادة، بدي اياه انا، بدي اياه مكان نحط فيه كل شيء بالتطوير، انفيلات على آلة التطوير، على كتب، الكتب هذاك المكاتب، ونحط فيها كل صناديق وكل اللابس تبعنا. هيك مش حلو؟ هذيك الدور النا احنا الاثنين. معناته بدي اعمل اكثر من نوع حدا يعني. okay يا اخوان، هون بيكون خلص المقطع. مقطع اتوقع انه قصير، بعد 33 ساعة دقيقة تصوير. فهون بكون نهاية المقطع، إن شاء الله يكون الدار عجبتكم، مع إني ما أتوقع عجبتكم، بس إن شاء الله تكون عجبتكم. وبس يا إخوان، ومع السلامة. خلف الكواليس بتلاقينا عامل السقف اللي بديش أصوره، ضياع وقت على الفاضي، وحماد راح يكمل الإشي اللي بده يعمله تحت. فبس هون بيكون خلص مقطعنا، ويلا مع السلامة. خلص مقطع والله خلص. okay يلا.